صباح الخير عليكم، وصباح الورد وصباح الفل والياسمين على عيونكم يا ربي. اليوم غنحضر معكم واحد الطريقة ديال البغرير سهلة مهله و vite fait. غنحتاجو المقادير كالتالي: واحد نص معلقه صغيرة ديال الملحة، جوج كيسان ديال السميده رقيقه خاصة بالبغرير، نص معلقه ديال الخميره ديال الخبز، خمارة وحده ديال الحلوى ديال 10 غرام، جوج كيسان ونص ديال الماء دافي، وعاشق صغيرة ديال الخل. بقاو معنا. اول حاجة كنخلطوا كاع النواشف مع بعضياتهم، الخميره كلشي في خطره. هي après غنزيدوا الماء، جوج كيسان ونص بالحساب. كنزيدوا الماء وكنخلطوا بالخلاط الكهربائي، سواء اللي عنده الكاس سواء اللي هذه ديالها حتى هي كتخلط مزيان، وكنبقاو نطحنوا فيه واحد 5 دقائق. من بعد كنزيدوا واحد نص معلقه ديال الخل وكنعاودوا ثاني نخلطوا. شوفوا البنات كي كيتقب ومع الخل والسميده خفيفة ما كيجيش معجن. ها انتم انا درت لكم الفيديو باش تشوفوا. شوفوا ها انتم، وخفيف وهالشكل ديالو النهائي. بالصحة والراحة، و la prochaine vidéo ان شاء الله. بصحتكم.